الفوائد الصحية العظيمة لتناول الزنجبيل. هل تعلم أن كوب من الزنجبيل يعالج العديد من الأمراض ويقي منها؟ الزنجبيل نبات عبارة عن نبتة طبية تستخدم جذورها منذ القدم في الكثير من العلاجات والاستطبابات بجميع أشكالها، الطازجة والمجففة على شكل بودرة أو على شكل زيت وغيرها. وهو مشهور باستخدامه في تسهيل عملية الهضم وعلاج الإسهال وآلام المعدة وغيرها. والاسم العلمي للزنجبيل زنجبير أوفيشينال. في هذا الفيديو سوف نتعرف على أهم الفوائد الصحية المذهلة لتناول الزنجبيل. متابعينا الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم مراجعة الطبيب، وخصوصا للمرأة الحامل. الزنجبيل يحتوي الزنجبيل على العديد من مضادات الأكسدة القوية والمعادن والزيوت المهمة مثل الجنجيرول والزنجيرون وغيرها، حيث تعمل هذه الزيوت بشكل أساسي في المعدة والأمعاء، فهي تحسن من حركة الأمعاء، وكذلك تعمل كمضاد للالتهابات ومسكن للآلام وخافض للحرارة والتخفيف من حدة الغثيان عند الحوامل من خلال تأثيرها على الجهاز العصبي. من استخدامات الزنجبيل: وتستخدم نبتة الزنجبيل في علاج العديد من مشاكل المعدة كالغازات والإسهال وفقدان الشهية وغثيان الصباح والقيء ما بعد العمليات. بعض الأشخاص يستخدمون عصير هذه النبتة لمعالجة حروق الجلد، والبعض الآخر يستخدم زيت الزنجبيل لتخفيف الألم، ويستخدم لإعطاء النكهة في بعض الأطعمة والأشربة. البعض يستخدمه في صناعة الصابون ومواد التجميل. فوائد الزنجبيل: منع الغثيان والقيء بعد العمليات الجراحية، حيث أثبتت إحدى الدراسات أن 1 غرام من الزنجبيل الذي يتم تناوله قبل ساعة من العملية الجراحية يخفف من نسبة الغثيان بما يعادل 38%. غثيان الحمل: لدى الزنجبيل فاعلية معروفة في الحد من غثيان الصباح عند الحوامل، ولكن من المهم جدا عدم تناوله إلا بعد استشارة الطبيب المختص. أما غثيان الصباح عند غير الحوامل أو دوار البحر فلا يوجد إثباتات كافية لفاعلية الزنجبيل فيهما. آلام الطمث: أظهر الباحثون أن تناول 250 غرام 4 مرات يوميا لمدة 3 أيام من الزنجبيل خلال فترة الطمث الدورة الشهرية يعادل مفعول مسكنات الألم كاليبوبروفين والميفامينيك أسيد في التخفيف من آلامها. فوائد الزنجبيل وآلام المفاصل: أثبتت إحدى الدراسات أن تناول 250 ملغ 4 مرات يوميا من الزنجبيل يخفف من ألم مفصل الركبة بعد 3 أشهر من العلاج. وفي دراسة أخرى جمعت بين الزنجبيل ونوع آخر يسمى بالخولنجين، إحدى فصائل الزنجبيليات، أنهما يخففان من ألم الزنجبيل الناتج من الوقوف أو ألم المفاصل بعد المشي. البرد والسعال: يساعد الزنجبيل في التخفيف من أعراض البرد والسعال، فهو يعمل على توسيع الشعب الهوائية وتهدئة بعض أعراض الحساسية. موانع تناول الزنجبيل: أمراض الدم: إذا كنت تعاني من إحدى أمراض الدم مثل فقر الدم، سرطان الدم، الثيلاسيميا، الهيموفيليا، نزف الدم الوراثي، فإن تناول الزنجبيل قد يزيد من خطر النزيف في مثل هذه الحالات. وأيضا تناول بعض الأدوية التي تمنع تجلط الدم مثل الإسبرين، كلوبيدوجوريل، ديكلوفينيك، أيبوبروفين، وارفارين، نابروكسين، وغيرها من الأدوية المميعة للدم. السكرية: يفضل عدم تناول الزنجبيل لدى مرضى السكرية، فهو يعمل على خفض مستوى السكر في الدم. أمراض القلب: لا ينصح الخبراء بتناول الزنجبيل للأشخاص الذين يعانون من أمراض القلب، حيث أن بعض الحالات زاد الوضع سوءا لديها جراء تناول جرعات عالية منه. طريقة إعداد الزنجبيل: لعمل شاي الزنجبيل، يقطع 2 إنش من جذور الزنجبيل إلى شرائح ويضاف إليها كوب من الماء، ومن ثم تترك على نار هادئة لمدة 10 دقائق، ويفضل تغطية وعاء الطهي للإبقاء على أكبر قدر من المكونات المتطايرة المفيدة. وبعد ذلك يتم إزالة الشرائح وشرب ما تبقى من الماء قبل الوجبة.
عادة يتم شرب 3 أكواب من الشاي يوميا، واحدة قبل كل وجبة. يتوفر الزنجبيل أيضا على شكل كبسولات أو مسحوق الزنجبيل، وهي متاحة بشكل كبير، تؤخذ مع أو بدون الطعام. تخزين الزنجبيل: يتم تخزين جذور الزنجبيل الطازجة في مكان بارد، ويكون مظلم وجاف وليس في الثلاجة حتى بعد قطعها. يفضل استخدام الزنجبيل في حدود 2 إلى 3 أسابيع للحصول على أفضل تأثير له. أما الكبسولات ومسحوق الزنجبيل فيفضل إبعادها عن الحرارة والضوء.